السلام عليكم ومرحبا بكم. ايموبيلا اليوم تقدم لكم un appartement F4 مساحة 107 متر مربع ب prix تاع مليار و800، ورانا في فيرنونفيل exact، و l'appartement تاعنا جاي في ال troisième étage sans ascenseur، وراح يكون بعقد ملكية ودفتر عقاري. بسم الله، دخلنا l'appartement وبدينا لكم ب la cuisine اللي راح تكون semi-équipée، فيها la plaque chauffante وفيها la hotte وفيها ال four، وعندنا هذا ال potager مخدوم بالكوارتز ماشي بالرخام. عندنا les meubles de rangement تاني حاجة la haute qualité، voilà. و l'appartement كاع مخدومة و équipée avec des matériaux premier choix، par exemple هذيك la plaque و la hotte وال four من la marque بوش. عندنا شوفوا la crédence كي شابه تاع la cuisine، شوفوا la boiserie تاني. صراحة هاد l'appartement شابه بزاف، على بالي راح ت intéresser بزاف ناس، خاصة الناس اللي يبغوا la simplicité. Voilà، خرجنا من la cuisine، عندنا هاد ال couloir اللي يعطينا accès لكاع les chambres، وهذا صالون فيه تقريبا 18 متر مربع. عندنا فيه هاد ال fenêtre منا تعطينا طلة على الحوش، تسمى عندنا deux façades، عندنا façade منا طل على الحوش، وعندنا من الكوزينة ليها ثاني طل على الحوش، وعندنا façade من ليها، la façade principale اللي راهي جاية من ليها. دوك نروحو نوروها لكم، نروحو دروك نورو هذا séjour ثاني. شوفوا شحال شباب، شوفوا la pierre لهي، شوفوا la simplicité، شوفوا les plafonds مخدومين بال placoplâtre ثاني، كلش في ال simple. Les couleurs اللي راهم دايرينهم تاع الارضية مع تاع les plafonds مع تاع les murs مع la boiserie، صراحة عطاو طابع شباب بزاف l'appartement. Voilà، عندنا les fenêtres، les portes-fenêtres en aluminium double vitrage ثاني حاجة la haute qualité، فيهم isolation thermique و isolation phonique، سما تبلع ما غادي تسمع الحس. L'appartement فيها les radiateurs وراح يكون فيها climatiseur 18000 ثاني inclus. نروحو دروك نوريكم la chambre parentale ثاني شابه، كلش في ال simple. صراحة هاد l'appartement شابه بزاف، هادي الناس اللي تبغي la simplicité وتبغي ال calme، هادي l'appartement تاعكم. ورانا في فيرنونفيل، قلنا عندنا كاع les commodités حدانا، عندنا les magasins، عندنا المساجد، عندنا les écoles، كلش حدانا. هذا البالكون تاعنا، ورانا قريب للعقيد لطفي، ورانا قريب للكاناستيل، المهم رانا قريب لكاع صوالح، وعندنا un très bon voisinage. بالشهادة تاع الناس موالين l'appartement، قال لك راه عندنا جوارين ما شاء الله، قال لك ما تسمعش كاع حسهم، لا من جهة la sécurité لا من جهة الاحترام. L'appartement فيها visiophone. نروحو دروك نوريكم les sanitaires ونبداو لكم بالتواليت اكرمكم الله. تاني شوفوا شحال شابه، شوفوا la faïence كي شباب. المهم l'appartement هذه كاع مخدومة avec matériaux premier choix، كلش هذا كاع راكم تشوفوا فيه premier choix. هذه salle de bain تاعنا، عندنا لهنا هاد la cabine de douche، عندنا douche italienne، عندنا هاد ال meuble lavabo هنا. شوفوا la faïence شحال شابه، شوف كل شباب في هاد l'appartement، شوفوا la boiserie تاني. المهم خاوتنا، هذا هو العقار تاع اليوم، نتمنى يكون الاعجاب تاعكم، والناس اللي راهي intéressée وعجبتها l'appartement ما عليها غير تواصل معنا على الارقام ظاهره على الشاشة، والناس اللي عندهم عقارات وباغيين يبيعون في اسرع واقرب وقت ممكن ما عليهم غير يتواصلوا معنا على نفس الارقام ظاهره على الشاشة، ومرحبا بكم في وكالة ايموبيلار.